في نصف الكرة الغربي نشأت أكبر إمبراطورية على الإطلاق بتعداد يصل إلى 10 ملايين نسمة وعلى مساحة تزيد عن 900 ألف كيلومتر مربع. قام شعبها ببناء مراكز إدارية هائلة ومعابداً وأنظمة ممتدة من الطرق والقنوات. لقد قاموا بذلك كله في منطقة وعرة وغير صالحة للعيش، وبدون استخدام عجلات أو أحصنة أو حديد أو حتى لغة مكتوبة. لكن بعد 100 عام من نشأتها في القرن الخامس عشر لم تعد إمبراطورية الإنكا موجودة. تقول الأسطورة أن إله الشمس إنتي هو من خلق أسلاف حكام الإنكا، ومن ثم قدموا من كهف يسمى تامبو توكو. كان أيار مانكو يقود إخوته الأربعة وأخواته الأربع حاملاً العصا الذهبية، ولديه توجيهات لإيجاد التربة الخصبة في المكان الذي ستغور فيه العصا. بعد العديد من المغامرات والبحث العميق، تمكن أيار مانكو مع أشقائه من الوصول إلى وادي كوزكو، حيث انغرست العصا في الأرض. بعد قتال حاد مع السكان الأصليين، تمكنوا من إنشاء عاصمتهم، وأصبح أيار مانكو المؤسس الملكي أول ملك للإنكا أو سابا إنكا. تشير بعض الدلائل الأثرية إلى أن الإنكا سكنوا هذا الوادي سنة 2200 ميلادية، وظلوا مملكة صغيرة حتى 1438 عندما كان سيتم اجتياحهم من قبل قبيلة أتشانكا. هرب ملك الإنكا في كاروتشا ووريثه من الخوف، لكن أحد أبنائه بقي هناك ونجح في الدفاع عن المدينة. وبسبب مهاراته العسكرية أصبح حاكم الإنكا التاسع، وكان اسمه باتشاكوتي أو كاتاسليزم. قام باتشاكوتي ببسط امتداد المملكة إلى جبال الإنديز ليحولها إلى إمبراطورية عن طريق العديد من الإصلاحات. أعيد تنظيم الإمبراطورية إلى توان تينسويو أو 4 أرباع، و4 قطاعات يحكمها 4 حكام تحت سلطته. وبالرغم من عدم وجود الكتابة عند الإنكا، إلا أنهم استخدموا نظاماً معقداً من الخيوط المعقودة تسمى كيبو ليسجلوا أرقاماً وربما معلومات أخرى. مكنهم النظام البيروقراطي العشري من وضع ضرائب فعالة ومنظمة على جميع سكان الإمبراطورية. في المقابل، وفرت لهم الإمبراطورية الأمان والبنية التحتية والغذاء، بالإضافة إلى مخازن عملاقة لحاجياتهم لاستخدامها عند الضرورة. تم بناء مصاطب ونظم ري عملاقة وزراعة أنواع متعددة من المحاصيل على ارتفاعات مختلفة ليتم نقلها إلى جميع أنحاء الإمبراطورية. وخلال حكم باتشاكوتشي تم إنشاء مقاطعة ماتشو بيتشو المشهورة. استمر ابن باتشاكوتشي توبا إنكا في الامتدادات العسكرية إلى أن أصبح الحاكم عام 1471 ميلادي، وامتدت الإمبراطورية في نهاية عهده لتشمل معظم الجزء الغربي من أمريكا الجنوبية. خلف ابن توبا واينا كاباك أباه في الحكم عام 1493، لكن عملياته العسكرية البعيدة أدت إلى توتر النسيج الاجتماعي، وفي 1524 أصيب واينا كاباك بالحمى. وكان الغزو الإسباني قد وصل إلى شواطئ الكاريبي قبل ذلك بقليل، جالبين معهم الأمراض للسكان معدومي المناعة، مما أدى إلى موت الملايين بسبب تفشي المرض، ومن بينهم واينا كاباك ووريثه، مما أشعل فتيل الحرب الأهلية بين الشقيقين الناجيين لتولي الحكم أتاوالبا وهواسكار، وأدى ذلك إلى إضعاف الإمبراطورية بشكل كبير. في عام 1532 وبعد فوزه في حرب الإنكا الأهلية، واجه أتاوالبا وجيشه المستعمرين الأوروبيين، ولكن رغم تفوق الإنكا في العدد، تمكن فرانسيسكو بيزارو وفرقته الصغيرة من الغزاة من فزع الملك وجيشه الكبير بالبنادق والأحصنة التي لم يروا مثلها من قبل. تم أسر أتاوالبا وقتله بعد ذلك بعام. ذهل المستعمرون الإسبان من العاصمة كوزكو، ووصفها بيزارو أنها جميلة قائلاً إنها ستلفت الأنظار حتى في إسبانيا. على الرغم من سقوط العاصمة والقضاء على السكان بالحروب الأهلية والأمراض، فقد لجأ بعض سكان الإنكا إلى عاصمة جديدة في الكابامبا،
وقاوموا الغزاة لمدة 40 عاماً. ولكن في عام 1572 قضى الإسبان على جميع المقاومات، بالإضافة إلى الكثير من تراث الإنكا المادي والثقافي. لذلك سقطت إمبراطورية الإنكا أسرع من نشأتها.